أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفيل مكية. سورة الفيل مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر ألم تر ألم تر ألم تر ألم تر ألم تر كيف فعل كيف فعل ألم تر ألم تر كيف فعل كيف فعل ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ربك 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 بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل ألم تر ألم تر ألم تر ألم تر كيف فعل كيف فعل ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ربك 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 بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ربك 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 ألم تر كيف فعل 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 ربك بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل अब मिलाकर पढ़ना है, ठीक है। ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل بس